يا الناس العشق بالكذب ما حنيت، يا الناس العشق بالكذب ما حنيت، ولا مر على بالك طيف تذكاري. ايام المضت ما هزتك فد يوم، ولا هزك ضميرك تسمع اخباري. بغيابك صرت شاعر من كسر مهضوم، بيا شعر الاذكرك تشتعل ناري. صرت كل جمر واحلامي شبت نار، صرت كل جمر واحلامي شبت نار. واذا ما صدقت بس اسمع اشعاري، واذا ما صدقت بس اسمع اشعاري. يا بخادمكم شاعر الاحزان. وطبعا اكو شخص يحب كلمة هاي اللي احكيها اخير كلمة مال يا بخادمكم شاعر الاحزان، فاني الخاطرة هاي عدتها. ماشي حبايب قلبي وفديتكم، انا تحياتي لكم.